انت معظم الوقت عم بتغني تجارب شخصية باغانيك، صح؟ ايه، وفي شيء مؤخرا صار يلي هو اذا بدك شيء ما بعرف اذا نفسي او بس انه الحالة الصخب الفني اللي عشته خلاني لما عم بتخيل شيء او هاجس معين او خوف معين استشعره لدرجة بقدر احسه واكتبه. يعني انا اذا بخاف انترك، بكون انا مثلا او رفيقي ما خانني، رفيقي معي، بس انا فكرت بهذا الهاجس انه رفيقي خانني وتركني، وبتلاقيني رحت قد ما استشعرت بالشعور وخفت من الفكرة كتبت غنية ولحنتها واديتها باحساس وبعده رفيقي هون. فهمت شو قصدي؟ فكمان في شق من الالبوم هو هواجسي او المخاوف اللي انا بخاف منها. شو كان اصعب هاجس عندك او من هالمخاوف اللي انت كتبتها بالالبوم؟ اصعب هاجس عندي، انا كثير حدا حساس اتجاه فكرة الخيانة، فكرة قلة الوفا، فكرة بترعبني. عانيت منها قبل وبعدك حساس منها ولا خايف انك تعاني منها؟ حدا مثلي عانى منها كل حياته، فكرة قلة الوفا، ابتداء من كل شيء، من الانسان اللي ترك بيته وترك بلده وترك كل شيء ومتعود يترك او ينترك، يترك او ينترك، فما في وفا للاشياء، ما في وفا للاماكن، ما في انتماءات واضحة اتجاه الاشياء. ففكره قلة الوفا مع الوقت والتراكمات صارت رعب، صارت هاجس، خوف، بطلت شيء مقلق انه احنا ما بدنا نعيشه. فدائما بترجم هذا النوع من المخاوف، وكثير الناس من الجمهور بتفكر انه انا بغني اشياء عشتها، عمري 23 سنة ما عشت 17000. انت عم انت عم بتحط مشاعر لسه حتى خايف تعيشها، خايف يعني عيشها. كثير كلام مؤثر كثير شام، يمكن هيدا اللي مخلي عندك هالطاقة الفنية، قديش انت بتحس بالامور، هيدا مخلي عندك طاقة فنية.